فعالية الدورة الرابعة من المهرجان الإقليمي تازرزيت لفن أجماك، هذا الحدث الثقافي والفني والتنموي المنظم تخليدا للذكرى 72 لثورة الملك والشعب، وبمناسبة انعقاد موسم الوالي الصالح سيدي عبد الله البوشواري في أجواء تسودها روح الوفاء للماضي والطموح لبناء مستقبل أفضل. ويأتي تنظيم هذا المهرجان انسجاما تاما مع الرؤية السامية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده، الذي ما فتئ يولي عناية خاصة للثقافة والتراث كرافعة للتنمية وللاقتصاد التضامني والفلاحي كراكزتين أساسيتين لتعزيز التماسك الاجتماعي وتحقيق العدالة المجالية. كن فلتي كلتي تربونت فرقة أجماك درار أيتبها لأن كيسكر تمسوس من بعد إن شاء الله نوريس برنامج النخا بهرة ليون نحيي لجيستوك نتمي بركة بهرة. بداية أود أن أشكر الجماعة الترابية في شخص رئيسها السي محمد الروداني اللي كان حظى بالشرف ديال المشاركة معاهم في هذا المهرجان ديال سيدي عبد الله البوشواري اللي كيتعتبر واحد المهرجان من أهم المهرجانات اللي تتقام هنا في سوس ماسة درعة، لأنه هنا في هذا الربوع كتوزع الجمهور ديال سعيدة سمغور اللي واكب معايا المسيرة الفنية ديالي بداية من الالبوم الاول ديالي، وتيعيطوا ليا وتنتواصل معاهم، ودائما كنتمنى باش نحظى بواحد الفرصة اللي غنتلاقى معاهم. حتى جات هذه الفرصة هذه اللي هي واحد الفرصة غالية بالنسبة ليا، وتلقى واحد الجمهور منقطع النظير يعني بكثافة وتيتفاعل معنا بواحد الشكل كبير، وقدمنا واحد العرض اللي حضر ليه الممثل ديال السيد العامل اللي هو الكاتب العام والوفد المرافق. السيد كنشكر جميع الفاعلين وجميع المتدخلين وجميع الشركاء اللي ساهموا بشكل او باخر في انجاح هذا المهرجان هذا، وكنشكركم حتى انتم كزملاء صحفيين اللي دائما كتواكبوا معنا وكتنقلوا من خلالكم يعني كيوصل الصوت ديالنا للجمهور ديالنا والارتسامات ديالنا. أيثما ديستما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الرئيس عربتي جي أرفلوني تسلم على حبابي عزان سلم مشاركة غمساسين المهرجان سيدي عبد الله بوشواري نفاد كيسيان النظامي فولكين باهرة نفاد فولكين باهرة غميم الزين غميم قرن ولا أيت الجماعة ولا الدرك الملكي ولا القوى المساعدة رتن كلهم تشكر ولا جميع السلطة المحلية رتن كلهم تشكر اشكو جانين ديكوازنسن الى النظام. الحمد لله تمازيرتنا غان دائما وتحتاج كرا المشاكل كيسيلين ولا كرا الحاجة نتفق الفرح ناوي وايا الحمد لله نفرح صيغاتي مكاتين غار نضضنا تبارك الله نشارك دا غيسي خالص كواسا كل نتشكر جميع مادي حاضر نتشكر الصحافة اللي السلكه من اولنا يبدو دي عزان السلكه من تابرات حتى اتني سلم ربي ارتني كل نتشكر كي جاتيان سيسمنس اتني حفظ ربي تبارك وتعالى البلاد ديال البلاد ينقين البلاد ديال البلاد فولكين باهره اللي غلان ندنفولكينين ارت فرحن سوانا ذي تيوي الوقت اريد تيكا والبلاد واخا البراني اريد تيكا والبلاد غدي لكم تمازيرتا ارسيس تفرحن الرجال اللي دنيوي تبارك الله نفاض الفرح ناوي ويا اتني سلم ربي تبارك وتعالى ارنتشكر كله جميع نمد غيدي حاضرن. العربي توماش عن اللجنة التنظيمية المكلف بالتواصل والاعلام. اليوم كنختموا الدورة الرابعة لمهرجان تزرزيت اللي كيجي في احتفالا بثورة الملك والشعب وانعقاد الموسم السنوي لسيدي عبد الله البوشواري. الدورة كما حضرتوا كانت مناسبة انه نحتفلوا بالموروث الثقافي اللي كتميز به المنطقة الا هو اجمك. كانت مناسبة كذلك انه نحيوا التراث ديال اجماك من خلال مجموعة من الانشطة الفنية بالموازاه مع السهرات الفنية. كانت هناك ورشات تكوينيه وندوات. الاولى كانت على الهجرة، دور المهاجر في التنمية، وندوه اخرى حول الفن اجماك. كانت دورات تكوينيه لفائدة الجمعيات المشاركة في المعرض الوطني للمنتوجات المجاليه اللي كانت مشاركة ديال التعاونيات ديال الجهة وخارج الجهة، بالاضافة الى فن التبوريضه اللي كانت مناسبة انه السكان ديال جماعة سيدي عبد الله البوشواري يتعرفوا على هذا الموروث ويحتفلوا معنا. donc كما شفتوا انه كان رواج اقتصادي وسياحي. كما كنعرفوا انه المنطقة منطقة تهجره بامتياز، ولكن مثل هذه التظاهرات كتعاون انه ولاد المنطقة يجيو يسيلوا صله الرحم ويكتشفوا المنطقة. خلاصه كانت كذلك انشطة رياضية، مجموعة من الانشطة بالموازاه مع الانشطة الفنية. وكنشكركم على المواكبه ديالكم.